هي حكاية داري دورس ما حبيتش تخلص محينكم. انس شياب كي خرج خلصت له الفيزا، ضرب 14 يوم هنايا وراح. اول بودكاست اللي دارو سقسا واحد زاير، سمع يا دوري دارت واش قال. اخوان، يقول لكم شغله نسيت احكي لكم اياها. ايه، واش تعلمت؟ دير لنا ترويج على السياحة. اول 4 ايام تعلمت المسبات. سمعتوا؟ سمعتوا؟ هذا هو الترويج السياحي، هذا هو الترويج السياحي. 4 ايام الاولى واش تعلم في الجزائر؟ المسبات، السبان. شفتوا الترويج السياحي تاعكم؟ شتي يا دوري دارت، كي كنا نهضروا حنايا الحلابات والناس اللي دخلوهم الديار، الناس استقبلوهم ماشي رجال ومن هيك، لا علينا. منا كنا نهضروا، هاي قال لك non، راكو تطعنوا سياحة، رانا نديرو ترويج سياحي وانتم ما تحبوش البراوية، وحنا اللي ناس ملاح وانتم اللي راكو تنتقدوا فينا ما تحبوناش. ردوا، ردوا انتوما اللي استقبلتوه اللي جبتوه، ردوا. ان شاء الله السلطات ما تزيدش تخليه يدخل، هذه حاجة الاولى. وهذوك اللي استقبلتوه نخلي الشعب يرد عليكم. انا هضرت بزاف وعييت باش اسمع ابو راس، هاي la chaîne تاعي تاع اليوتيوب، روح abonner، روح قريب نلحقوا المليون، مازال ما لحقتش المليون. كيما رحتوا ابونيتوه روح ابونيني دوك، دبر راسك دوري دارت.